السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو معكم ليث. اليوم جبنا لكم عالم خاص ال King BGB، ال King BGB العرب. هذا بيته وذي سلشتان حقته. أنا طبعا طلعت عليه ساعتين هاي لأنه ما كنت أعرف ال egg زين، فسويته ال King زين، وهذا بيته الكامل. طبعا اتمنى هو يشوف التصوير هسه. هذا بيت كامل، هاي سويت لل iron gold وال iron هاي اغراض. هنا سرير او هنا crafting، هنا ال throne مالته. فاذا هو قاعد يشوف المقطع قولوا له. هنا آلة التطوير على level 30 مالته، واتمنى تقولوا له يعني، او اتمنى هو يشوف المقطع هسه، لان انا مسوي هذا تعبت عليه ساعة لل King. هذا ال King زين، لانه هو King زين. حسن عقيل هو ال King، طبعا هو اكثر من King. طبعا انا مسمي اسمي King ال PvP طبعا. Yep، اذا عجبكم المقطع حط like واشتراك، وحسون اتمنى اشوف المقطع لان هذا عالم خاص لك. فاذا عجبكم المقطع حط like واشتراك. معكم ليث او العراق اندر كيت، مع السلامة.